الحمد لله يرحم من يشاء ويعذب من يشاء وإليه ترجعون وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال تعالى: إن بطش ربك لشديد. صدق الله العظيم. واعلموا يا عباد الله إن أول شيء يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر العمل وإن فسدت فسد سائر العمل. ثانيا الصحف. نعم، الصحف وهي كتب التي يدون فيها الأعمال، وكل إنسان له كتاب مدون فيه جميع أعماله من أول عمره حتى وفاته. فقد وكل به في الدنيا ملكان كريمان، أحدهما عن يمينه يكتب الحسنات والآخر عن شماله يكتب السيئات. ويوم القيامة تطير هذه الكتب، فمن من أهل السعادة وهو من أهل الجنة يأخذ كتابه بيمينه ويفرح بما فيه من الأعمال الصالحة، ومن كان من أهل الشقاوة وهو من أهل النار ويأخذ كتابه بشماله أو من وراء ظهره، أعاذنا الله وإياكم منها. وثالثا الميزان. نعم، الميزان يزن الله سبحانه وتعالى أعمال الناس يوم القيامة بميزان حقيقي له كفتان، كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم: فتوضع الحسنات في كفة والسيئات في كفة الأخرى، فمن نجحت حسناته على سيئاته فهو من أهل الجنة رحمة من الله، فمن نجحت سيئاته على حسناته فهو من أهل النار، أعاذنا الله وإياكم منها. ورابعا الصراط. الصراط هو جسر منصوب على ظهر جهنم طريقا إلى الجنة حيث يمر الناس على هذا الصراط حسب أعمالهم، يعني كل من كان أعماله صالحة يمر على هذا الصراط سريعا، وكلما ازددت من الصالحات ازددت ثباتا وسرعة، ولكن الذنوب والمعاصي تجعلك تمشي بطيئة. عباد الله، من الناس من يمر على الصراط بسرعة البرق، ومنهم من يمر عليه بسرعة الريح، ومنهم من يمر عليه يمشي مشية، ومنهم من يمر عليه يحبو عبوا كالطفل، ومنهم من يتأثر عليه ويتساقط الكفار والمنافقون والعصاة في نار جهنم، أعاذنا الله وإياكم منها. وخامسا وأخيرا الجنة والنار. والجنة وهي دار أعدها الله للمتقين والمؤمنين بالله عز وجل، فيها كل ما تشتهي أنفسهم من طعام وشراب ونعيم وحياة هادية ناعمة، فيها كل أسباب الراحة والرفاهية. والنار وهي دار أعدها الله للكافرين والعصاة جزاء أعمالهم السيئة، فيها عذاب أليم شديد لا صبر لأحد عليهم. والجنة والنار مخلوقتان موجودتان الآن باقيتان لا تفنيان، لكن لا بد أن نؤمن ونصدق بكل ذلك، لأنه من تمام الإيمان باليوم الآخر حتى يكون حافزا لنا يوم القيامة. وإلى هنا نكتفي سائلين الله عز وجل من صميم قلوبنا أن ينصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين، واجعل كلمتك هي العليا إلى يوم الدين. اللهم اخذل الكفرة والمشركين والمبتدعين. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية. اللهم من أراد بنا وبالإسلام سوءا فاشغله بنفسه، واجعل تدمير في تدبيره، وأرنا فيه يوما كيوم عاد وثمود. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أجمع شملنا ووحد كلمتنا ولم شعثنا. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. آمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.